قد جاءكم رمضان شهر مبارك تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار وتصفد فيه الشياطين وفيه ليلة هي خير من 1000 شهر من حرم خيرها فقد حرم. وينادي مناد كل ليلة يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. قال صلى الله عليه وسلم من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة، فلا ينصرف حتى ينصرف الإمام إذا كان يريد تمام الأجر. تلاوة القرآن في رمضان فيها فضل زائد عن تلاوته في غير رمضان. ضاعف للأجور والثواب، هذا من البركة في رمضان. الصوم لي وأنا أجزي به، هذا من البركة. فاحرص يا أخي على كثرة الأعمال الصالحة في الشهر المبارك من صلاة وذكر وصدقة وإحسان للناس بقدر ما تستطيع.